السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفتم الحبايب ديالي؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير في اتم الصحه والعافيه وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غنحضر معكم كيكه ذهبيه رائعه كتجي غزاله فنه ما شاء الله، بمكونات بسيطه وبطريقه سهله وكتصبر مده اطول، يعني ما كتنشفش، يعني كل ما بقات كتبقى مده طويله وهي رطبه. ندوزو المقادير وطريقة التحضير ولنبدأ على بركة الله. هنايا عندنا كاس لارب ديال السكر الاسمر، انا استعملت هذا النوع السكر، كاس ديال الياغورت، عندي ياغورت ديال الفراولة اولا الفريز. هنايا خميرة ديال الحلوى، خميرة حلويات، وهنايا عندي 4 بيضات وقبصة ديال الملح ودقيق الكامل اللي زودت له النخرة الغليظة وخليت له الرقيقة كما العادة. وهذه عندنا هنايا 150 غرام ديال الزبدة الحيوانية. هادو هما المقادير اللي عندنا اللي غنحتاجو في الكيكه ديالنا اليوم. ندوزو لطريقه التحضير. هنايا غنبداو اولا بالزبده، تكون في درجه ديال الحراره المطبخ تكون لينه. غنضيفو لها كاس الا ربع ديال السكر الاسمر، ولا بغيتوها تجي صحيه اكثر استعملوا سكر جوز الهند او سكر كوكو. وهنايا كنخلطوا الخليط ديالنا مزيان حتى كيصبح كريمي. من بعد كنضيفوا 4 ديال البيضات، انا كان عندي البيض من حجم صغير، الى عندكم بيض كبير اعملوا 3 بيضات فقط. كنمزجوا جميع العناصر. هنايا كنزيد كاس ديال ياغورت ديال الفراوله او الفريز، اللي بغى يعوضو بكاس ديال الحليب او علبة ياغورت صغيرة زائد 4 ملاعق ديال الحليب. هنايا ضفت قبصة ديال الملح. من بعد بديت كنضيف الدقيق، هزت لي 3 ديال الكيسان ونص ديال الدقيق، هذا النصف الاخير ديال الدقيق. نزيد معاه الخميره ديال الحلويات، كنوريها لكم في الكاميرا. بالنسبه للبنات اللي ساكنين هنايا في بلجيكا، هاد الخميره كان شريها من محلات بيو، هي ما فيهاش مواد كيماويه، فيها غير معدله غير من بيكربونات واحد النوع ديال الدقيق باش يكون عندنا المكونات صحيه. كما قلت لكم هزت لي 3 ديال الكيسان ونصف ديال الدقيق الكامل، يعني تقدر تختلف الكميه ديال الدقيق على حسب الشمن فرينه ولا شمن دقيق كتستعملوا. الخليط ديالها كيجي ثقيل شويه، لان الكيكه ديال الزبده ضروري تكون ثقيله شويه باش ما تجيش مزيته وما تجيش معجنه، تهبط وتجي معجنه. كتشوفوا القوام ديالها هو كما كنوريكم في الكاميرا، كتجي الخليط ديالها كيجي ثقيل نوعا ما. وملي تضيفوا الخميره في الاخير ما تطربوهاش يعني بزاف ديال الوقت، وتكون السرعه ديال الطراب حانيه يعني قليله، وما تبقاوش مده طويله وانتم كتحركوها باش ما تهبط لكمش. هنايا من بعد ما دهنت المول بالزبده، اللي نفس الزبده اللي استعملت في المقادير، كنرشو هنايا بالسكر الاسمر، يعني نفس السكر كذلك اللي عملنا في الخليط. هذه كتبقى مسألة اختيارية يعني كإضافة. انا عملتها عوض غنعمل الدقيق، انا عوضته بهذا اللمسه ديال السكر الاسمر اللي كتعطي اللمعه للكيكه. وانتم يمكنكم تعملوا الطريقه العاديه يعني ديال الدقيق. وهنايا غنبدا نكب الخليط ديال الكيك في المول، نحاولوا نعليو يدنا واحد شويه. وكما كتشوفوا الخليط كيجي ثقيل، كما قلت لكم كيكه ديال الزبده كتبغي يجي الخليط ثقيل شويه باش تنجح معنا الكيكه. خص القوام يكون على هذا الشكل هذا، تخافوش الا شفتوه ثقيل بالعكس غتنجح معكم. هنايا غنضربوها واحد شويه باش تنزل مزيان. انا كندخلها الفران بارد، كل واحد والطريقه ديالو، ولكن الكيك الا بغيتي ينجح معك ويطلع مزيان يكون الفران بارد ودرجه ديال الحراره تكون يعني حانيه.
انا كنعملو على 160 درجة، كنشعلو من تحت، من بعد ال5 دقائق الاخيرة عاد كنشعلو من الفوق، كيدي ما بين 45 دقيقة حتى ل50 دقيقة على حسب درجة الحرارة ديال الفرن. وملي تكون كطيب ما نحلوش على الكيكه ديالنا حتى تفوت 35 او 30 دقيقه باش تنجح معنا الكيكه 100%. وهذه هي من بعد ما طابت وجبت الكيكه خليتها دفات غير واحد شويش، ونقلبها معكم نشوفوها كيفاش جات مع ديك السكر الاسمر اللي عملنا فيها والدقيق الكامل. هذا هو اللون اللي كتعطي اللون الذهبي ما شاء الله كيشهي، كتجي رطبه وغزاله ورائعة في الشكل والمذاق. دابا نقطع معكم واحد مرصو باش تشوفوا كيفاش جات من داخل. شوفوا معايا ما شاء الله كيفاش كتجي هشيشه وخفيفه. كانت هنايا باقا دافيه شويه، نتوما من الاحسن تخليوها تتبرد او حتى تبات ليله كامله تكون افضل. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا ديال اليوم. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تشتركوه مع الاهل والاصحاب في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تبخلوش عليا بلي لايك والتعليق ديالكم الطيبه. كنشكركم بزاف حبايب ديالي، وكنضربكم موعد الى فيديو او وصفه قادمه ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.